الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. بسم الله والحمد لله والله أكبر والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب اليوم الميزان. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب اليوم الميزان. یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک. یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک. ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر لي ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب اليوم الميزان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر لي يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب اليوم الميزان. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. بسم الله والحمد لله والله أكبر والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والحمد لله والله أكبر والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والحمد لله والله أكبر والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والحمد لله والله أكبر والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والحمد لله والله أكبر والصلاة والسلام على رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.